هغبة فاش تتفرج؟ تعرف بابا، حاجة برك نفتخر بها في حياتي، كونه انت الاب الشرعي نتاعي. انت مشرفني في حياتي. شفت صحابي برا في الشارع يقولوا لي بوك وهراني هكا لحية، يعطيك الكرهبة وقت اللي تستحقها. تعرف بابا، والله عرفت تختار الكرهبة. تفرج، مفتاح مزيان و simple، Golf 2 يا العز، قسما بالله العز، ميكانيك رخيص وكاسح وفي ساعة ما يتصلح، مش كيما الكراهب جدد تقول مخو لعبة. انا نحكي لك حكاية من الاخر. عندي صاحبي حبايب مازال خذا لامبرجيني جديدة من الباكو 2016، خرجت انا وياه من كردون، عملت joint culasse في ثنية حلق الواد. عرف هناك السكة، هو مازال كيفات السكة وعدى deuxième، قالت له ايجا هوني سخفني نهارتها. اما نعرف واحد صاحبي pompiste، هزيته له وقت نفخلها العجالي، رجعت تخدم هكا pompiste ونفخلها العجالي. اي pompiste فينا جاثين، هاوكا عنده حانوت مصور فيها سامسونج بالكبير. شنو تحب احمد؟ شنو تحب؟ خارج مع الولاد من بعد نزل الكرهبة. لا. خير، انا بدي ما عينيش نمشي نرقد. نجيب لك قبل 9. نعطيك الكرهبة باش تجيب لها pompiste وقت اللي تحيك joint culasse. لا يا ودي، ما نجيبش pompiste تاني. مش صارت لي قبل وصلحتها وحدي. وقتي كيف صلحتها وحدك؟ مش في العجلة فما كان واحدة خارجة هذيك من نفخوا منها، أنا شديت العجلة هكا ودخلت فيها لساني، بقيت ننفخ حتى تعب الهواء. أما من بعد حسيت العجلة مكبوسة شوية، خفت للترشك، بقيت ننزل ونسيب هكا باش تتفش العجلة شوية. أما فيه تكنيك راه، أنت كي تجبد السوفل اخرج من قدام منظري.